مشاركتنا القادمة مع العلم الكبير الشاعر حامد بن سمحة، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير جميع. بداية أبارك للمتزوج، والله يبارك له ويبارك عليه ويوفقه في حياته، وبارك له للشان على شانهم. واعتذر عن القصيدة سويتها عقب المغرب اليوم، فإذا حصل فيها قصور فتعذروني عليها يا النشامة. يقول: جيت الحباب مزبنين الجاني، أهل المواقف والمقام الباني، ركنك حطان اللي ذكرت أركانه قبل الزمان يزعزع على أركاني. قوم لهم بين القبايل رنة من ساف لين الساحل العماني، قوم لهم بين القبايل رنة من اليمن للساحل العماني، والعوسجي منهم ومن فزعتهم عاد المغازي تتعب الفرساني، قلط مقاليط الشرف والشيمة وظهر بوجهه مظهر الشجعاني، وانا دعاني ظافر وجاوبته ورحبت به من يوم ما ناداني، لأنه عزيز وغالي ومتجمل وعد هذا الشان كالنشاني، وظافر ولد شيخ عريب المجنى، شيخ علوم تطلق الحجاني، شيخ الربع شيخته علومه وفعله مع القاصين قبل الداني، شيخ الربع شيخته علومه وفعله مع القاصين قبل الداني، لأنه اللي جت الأمور العسرة وقف مواقف الظفر، وقف لها في موقف الظفراني، يصمد عما يعتذر فاللازم، سعد الرفيق ومحزم للعاني، وإذا زهمته ما يدنق راسه يفز مثل السبع بونيباني، وانشحت يدان الشيوخ الهم الجبران كفة تكرم الضيفاني، ويقول شعر ما يقوله غيره مع كثرة الشعار والقيفاني، فجعله بخير وطول الله عمره ويكفي عياله من غوى الشيطاني، وإلى مدحته للظفر والشيمة فلحد يناقشني ولا يقفاني، مدح الأحباب أهل المواقف واجب ولا يترك الواجب سوى النصراني، مدح الأحباب أهل المواقف واجب ولا يترك الواجب سوى النصراني، حضر تجملهم وجمل ربعي والشعر شعري والفخر ميداني، ما جيت أدور للظهور العادي ما دامني فارس وذا ميداني، والشعر وهبة والمواهب نعمة، ونحمد المولى على ما أعطاني، أصون شعري واحترم وقفاتي اللي تسر أبويا قبل أخواني، ولا قناة الشعر هذه أصلا لا يتشرفني ولا تعناني، وناصر وعبد الله حمير ومعجب لهم صدقاني ولا عدواني، ولهم على راسي ولا تحتيدي لاني منزلهم مكان ثاني، وإذا حضرت أعطي الكل حقه للشيخ والشعار والضيفاني، وأنا مع الشعار فرق يبين ووجهي طويل ومنسبي حياني، ماني مع النزهة صباخ الرملة إلا مع النزهة على جداني، وانا مع الشعار فرق يبين ووجهي طويل ومنسبي حياني، ماني مع النزهة صباخ الرملة الا مع النزهة على جداني، واختامها قبل الختام وقفلت القافية انا حمد الله يومني قحطاني، وسلامتكم جميع. صح لسانك وبيض الله وجهك.